السلام عليكم حبيباتي وخياتي. اليوم جبت لكم هذه الجبة الميدي. كما راكم تشوفوا نحتاجوا 185 متر، نغسلوها اكيد. حندو 80 سنتيم للبدن، يعني نديروها على 4، نحو 4 سنتيم هكا كما راكم تشوفوا تحت الابطين. ورايحين ندو هنا لل volant تحتاني 18 سنتيم. هذا مش راح يكفي، راح نزيد من بعد، راح نوريكم. ندو 45 سنتيم ايضا للصدر. ها هي درتو على 2 كيما نوري لكم، هو فيديو واضح. كي نديرو على 2 حندو 56 سنتيم منا هكذا ونقصو، يعني 45 على 56 على 2 راح نديروها على 8 كما كنتو تشوفوا هنايا. يعني دايرتو على 4، عاودت لكم القياسات باش تتاكدوا. ها هي 45 على 28 هكا راهو على 4. هاي حنزيد نطويه هكذا نوري لكم وندو القياسات هنا. هاي عاود درت لكم قياس باش ما تغلطوش. ها هي هنايا في الكتفين راح يكون 22 ونص، تقدر تجيكم 22، 7 سنتيم منها. هاي قياسات واضحة، و7 سنتيم منها هذه للخلف. تحبوا ديروها مدورة، تحبوا ديروها carré، تحبوا ديروها هكذا كيما تحبوا. انا اخترت اني نديرها مدورة يعني باش تجيها مستورة. هنايا نهبطوا ب7 حتى 8 سنتيم، 9، كيما تحبوا. انا ديت 7 وانتوما كيما تحبوا، تحبوا دو 9، 10، كيما تحبوا. المهم راح نهبطوا ايضا منا ب16 سنتيم. ان شاء الله يكون الفيديو واضح، يعني حاجة سهلة بإذن الله. ها هي حين نفتحوه هكذا ونكملوا نقصوا منه هكذا ونقصوا هنا الأمام. الحين نحدوه كيما راه هكذا، نحدوه نزيدو نطووه ثاني على 4 كيما كان ونحدوه. رايحين تعرفوا من بعد علاش، باش يحكم يعني la forme هذيك. ندو 36 سنتيم. شوفوا لليدين، قلبت طويتها على 2 بهذا الشكل، عندي 66، هاي واضح ان شاء الله. اذا دي 30 سنتيم هذه الجهة المغلقة وراني نوري لكم. من الجهة المفتوحة حندو 13 سنتيم، 12 سنتيم، كيما تحبوا. المهم انا ديت 12 نظن. ورايحين نحسبوا كيما مضاري من طرف للطرف، نقسمو على 2، نطلعو بواحد ونهبطو بواحد ونديرو اليدين هكا. راح اليدين هذو جاوني صغار اكيد، راح هذا الجزء الباقي من هذيك القطعة درناها على 2 كيما كنتو تشوفوا، راح يخرجنا 18 سنتيم. نزيدوه لل volant كيما قلت لكم المرة الاولى، نزيدوه لل volant نخيطوه كامل ونقسموه على 2 كيما درت في الجبب تاع البنات الصغار. هذا الباقي تاع اليدين اللي بقى راح نقصوه على 2 هكا. تحبوا تزيدوا تقصوه على 2 وديروا كشكشه، انا راح نستعملو كيما راه، نديرو على 2 ونزيدو. شوفوا هنايا نقصت 2 سنتيمتر فقط بالخياطه، على ذي قلت لكم ديروا حدو. ما يعني ما قصيتش، راح نزيد نقص، يعني نخيط منها كيما راكم تشوفوا ونكرونتي. ها هي ونقلب، ان شاء الله يكون واضح. كي نقلب راح نبداو بالاصفر اكيد، ومن بعد نخيطو هذا الاول، ومن بعد انايا فتحت شوية قبل ما دخلت ال galon وخيطت هذا كامل، درت كامل وزدت هذا درت كشكشه. يعني جا شباب ما شاء الله كيما كنتو تشوفوا. ها هي حنوريكم من الخلف. ان شاء الله تكونوا استفدتوا، لانه القياسات هي الصح والخياطه من المفروض رانا مضاريين نديروها، فان شاء الله تكونوا فهمتوا. كيما كنتو تشوفوا هنا راح نديروا الكشكشه اكيد من الامام ومن الخلف. باقي المراحل normalement باينة كيما مضارين نخدموا. هنا تحبوا تخيطوا هكذا ما ديروش galon. هنايا كيما كنتو تشوفوا هذوك هما هذو اللي قصيتهم، قلت لكم حنزيدهم، درتهم على 2. راح ندير انا ال galon ومن بعد نزيد نحط فوقه وجه لي وجه اليد ونخيط. هكذا درت هنايا نديرو المنتصف مع المنتصف، هذا الجلال كيما نقولوا باه نلصقوه مع الصدر، وراح ندير الكشكشه. هذه الجهة الخلفية. الجهة الامامية كما كنتو تشوفوا خيطت هنايا لصقتها bien، ورايحه ندير ثاني فوقها القماش هكا المنتصف مع المنتصف ونخيطو. هنا اليدين ايضا نفس الشيء، راح ندير المنتصف تاع اليد مع المنتصف وراح ندير هكذا كشكشه خفيفة، وخرج الموديل ما شاء الله من اروع ما يكون. ان شاء الله يكون عجبكم واستفدتوا باذن الله. بقى لي هنايا ال volant اكيد لصقوا، وانا قلت لكم قسمته على 2، يعني يجي مفتوح منه من. انا نحب ذا الموديل وخرج ما شاء الله، خرجت روعه. ان شاء الله يعجبكم وما تنسونيش ب j'aime وتعليق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.